أخاطب أمة المليار. يا أمة المليار، أيسركم ما يحصل للمسلمين من ذل وانكسار؟ أما ترون هذا الجرح الغائر في آسام؟ أما ترون تلك الجثث التي تطأها الأقدام؟ أما ترون هذه المساجد والبيوت التي حولت إلى ركام؟ أحلال ما يجري في آسام أم حرام؟ إن هذه المآسي المتكررة تحتاج منا إلى نصرة للضعاف. أخاطب أمة المليار. يا أمة المليار، أيسركم ما يحصل للمسلمين من ذل وانكسار؟ أما ترون هذا الجرح الغائر في آسام؟ أما ترون تلك الجثث التي تطأها الأقدام؟ أما ترون هذه المساجد والبيوت التي حولت إلى ركام؟ أحلال ما يجري في آسام أم حرام؟ إن هذه المآسي المتكررة تحتاج منا إلى نصرة للضعاف.